بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه حبايبي؟ يلا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ الفيديو الجميل ده مع بعض. وهو ان احنا النهاردة كنا محتارين بصراحة على الغدا. عملنا روتين حلو كده مع بعض ان احنا ايه، نظفنا شوية تنظيفات في الشقة كده في المطبخ. فقلت بقى ايه، عايزين نعمل غدا النهاردة الاول كده قبل ما نبدأ تنظيفات. مش لاقي حاجة بصراحة اعملها النهاردة. طبعا اليوم الاثنين ده بيبقى سوقنا التلات، فانا يوم الاثنين ده بقى بيبقى حيرة كده، والواحد بيبقى محتار على الاكل. كل يوم حيرة على الاكل، حيرة على الاكل. فقمت قايلة ايه بقى، كان عندي كيس فول في التلاجة. انا بجيب الفول بتاعنا ده بقى حصى كده واطيبه عندي، واعبيه اكياس اكياس كده ايه في الفريزر، واطلعه ايه لما اكون محتاجاه. فجبت كيس الفول كده من الفريزر وعملته. وكان عندي بواقي برضو بطاطس على في طبيخ، كانت على لحمة، فانا شلتها اهيت. عينتها برضو في الفريزر، عبيتها في كيس لبن كده وعينتها في الفريزر. قلت ايه، ان احنا بدل ما نرمي الحاجة نستفاد بيها. صح ولا انا غلطانة؟ وحمرنا بطاطس وحمرنا بتنجان وطبخنا رز، وكان في عيش وكان في سلطة. والحمد لله عدى اليوم والحمد لله. فانا ايه يا حبايبي، انا ما برميش حاجة. احنا طبعا لما بنكون عندنا اكل باقي لازم نوفره كده ونشيله. ما ترموهوش في الزباله، ما ترموهوش للطيور. هتيجي يوم هتبقي محتاره على الاكل، هتبقي ما انتش عارفه تعملي ايه، هتطلعيه من الفريزر تسخنيه لاولادك، وهتعملي جنبه بطاطس، هتجيبوا بيض، هتعملي جنبه اي حاجه. انت لو عندك اطفال صغيرين وعندك نواشف ومحتاره، ان هم طبعا الاطفال الصغيرين بيبقوا عايزين ياكلوا رز وطبيخ على طول، عايزين الاكل بتاعهم ايه، مش ناشف زينا، لانهم صغيرين ما بيعرفوش ياكلوا الحاجات الناشفه. هتطلعي كيس الطبيخ من الفريزر تسخنيه وتحط لهم وتاكليهم. ده بقى كان اكلنا النهارده من بواقي التلاجة. دخلت بقى في المطبخ كده وانا بعمل الاكل، لقيت الغساله بتاعتي فيها الاماكن اللي انا بوريها لكم ديت. لما تراب كده وانا مش بعرف امد ايدي فيها وانا انضفها. فجبت الشوكه ايه من المواعين كده، من المعالق، وقمت مدخلاها في القماشه ديت، وبقيت ادخلها في الاماكن البسيطه اللي انا مش عارفه ادخل فيها ايدي ديت. اماكن ضيقه جدا ان انا مش عارفه ادخل فيها صوابعي، ومانيش عارفه امسح الغساله، بتلم تراب كتير، مش عارفه ليه بصراحه. فقمت قايله ايه، هوريها لكم انا بنضفها ازاي علشان تبقى حلوه كده وبتلمع. الغساله دي يا جماعه جميله جدا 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 بصراحه، ربنا يبارك فيها ويبارك لاي واحده جايباها. طبعا النوع ده القديم، توشيبا. بس هي بصراحة حلوة. طالع دلوقتي منها هي التاتش برضو توشيبا، بس طالعة بقى الكبيرة، وطالعة سمرة، ألوانها سمرة كده، وغطاها عامل زي الإزاز. بس ديت أنا جايباها داخلة هي في ال10 سنين من أول ما طلعت. فوق الأوتوماتيك نوعها جميل جدا وحلوة جدا. توشيبا فوق الأوتوماتيك بتاخد أي مسحوق، حلوة أوي. لو انت عايزة تجيبيها ما تستخسريش فيها الفلوس، جميلة جدا وبتريحك. بتحطي هي زيها زي الاوتوماتيك الكامل، بس الفرق ان دي بتاخد اي مسحوق. بتحط لها لو اي مسحوق عندك، حتى لو بتجيبي مسحوق من الفرط اللي بيجي فرط ده بتاخده، ما بتقولش لا. انما الاوتوماتيك بتاخد المسحوق الغالي. طبعا لها مسحوق لوحدها كده مخصص وغالي جدا، فلازما تحط لها منه، متعرفيش تغيريه. انما ديت بتاخد اي مسحوق، اي حاجه بتحطها لها، حتى لو برسيل جل، حاجات من السايله ديت بتحطها لها عادي، وبتحط معاها المعطر، وحلوه جدا، جميله جميله جميله. لو عايزه تجيبيها هاتيها وما تتردديش فيها، وحلوه. شوفي هي عندي بقالها اكتر من 10 سنين وما شاء الله عليها، جميله ولسه جديده وحلوه، لان انا محافظه عليها. حلوه أوي، بمسحها على طول ومش بتقل عليها الهدوم علشان ما تتكسرش مننا. يا رب الفيديو يعجبكم. لو اول مره تشوفيني يا نت تنوريني كده، وتحطي لي اللايك وتحطي لي الاشتراك، وتكتبي لي كومنت جميل زي كده، وتقولي لي انت من انهي بلد. يا ريت تقولوا لي انتوا من انهي بلد بتشاهدوني. طبعا كده ايه في الروتين بتاعنا بقى، وانا بعمل برضو الاكل كده. طبعا احنا كلنا ستات بيوت، وبنخش المطبخ وبنبقى معانا 100 شغلة، مش هقول لكم شغلة واحدة، وكلنا بنفس الكلام. بتبقي عندك شغل كتير، عايزة تصبني وعايزة تغسلي مواعين وعايزة تعملي أكل، ولو عندك حاجة عايزة تتنضف بتنضفيها، بتسيقي. كلنا نفس الحكاية في البيت. لقيت بقى ايه، كوبايات الشاي والكنكة
قلت اما اغسلهم جنبكم. وكانت الطاسات ديت كده كنت محمرة في دي سمك وفي التانية بطاطس. فطبعا السمك البسارية ده لما بيتحمر بيحرق زيت كتير وبيعمل مكان كده في الطاسة. فقلت اغسلها معاكم كده وانضفها عشان ايه اركنها نظيفة. يا رب الفيديو بتاعنا يعجبكم. انا قلت اعمل معاكم روتين خفيف كده مع بعض ونتسهر شوية ونتكلم شوية. طبعا انتوا عارفين ان الدنيا غالية، مترموش حاجة. وفري اي حاجة عندك فايدة عليكي. مثلا مش تقولي ايه لا ده العيال زهقوا منها وهشيلها كبها وهشيلها ارميها. لا، عينيها عبيها في علبة تلاجة، عبيها في كيس لبن وشيليها عنها في الفريزر. هتنفعك بعد كده وهتبقي محتاجاها، يعني مش كمية، يعني ما تسيبهاش بقى مدة طويلة. يعني مثلا بكتير اسبوع كده عشان طعمها ما يغيرش من الفريزر. وطلعيها لاولادك سخنيها. ممكن تعملي انت تشكلي فيها انت حاجة تانية. لو عندك مثلا لحمة، حتت لحمة فايضة، ممكن تعمليها لهم بانيه، ممكن تعمليها سندوتشات، ممكن تعمليها كريب. ممكن تعمليها يعني تشكلها زي ما انت عايزة تنوعي فيها تاني لأولادك. وطبعا مش شرط طبعا ان احنا نعمل كل يوم لحمة وسمك. طبعا انتوا عارفين ان الدنيا غالية واولادنا دلوقتي في المدارس وبيصرفوا كتير جدا. فانتي لازم أن توفري عشان تعرفي تصرفي على عيالك وتعلميهم وتشوفوهم احسن ناس في الدنيا. فطبعا ايه، يوم بنعديها بطاطس، يوم بنعديها لوبيا، يوم بنعديها كده. مش هنكذب على بعض ونقول لا ده احنا كل يوم بناكل لحمة وسمك. لا، انا بطبخ كل الطبيخ اللي اولادي بياكلوه. انا عندي اولادي بيموتوا في الايه في اللوبيا، بيحبوها، انما الفاصوليا والحاجات التانية مش بيرضوا ياكلوها، بيحبوا العدس. بس انا لما بعملها بقى بعملها ليا. اشوفكم فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا.